فوالا هاني دوكا نونجستري دونك قلنا تلقاوها سور يوتيوب وي دونك ندير لها مونتاج ونلصقهم ونديرهم في زوج دونك هذه راهي تطلع بون لا بروميير راهي تطلع وهذه دونك رانا نديرو فيها دوكا دونك قلنا باللي les microscopes là, le microscope électronique عندنا deux microscope électronique à transmission ou microscope électronique à balayage. Donc la différence entre les deux c'est que le MEB qui est le microscope électronique à balayage il donne une photo en 3D qui est l'insecte هذه راكم تشوفوها صورة ثلاثية الأبعاد. Donc كي يسقسوكم شنو هذا قولوا لهم c'est microscope ou là utilisina le microscope électronique à balayage ou qui يعطوا لكم une photo à 2D بصح تشوفوا فيها le détail كيما هذه تقولوا لهم باللي c'est une ou là c'est elle était prise par le microscope électronique à transmission. هذه هي la différence. Donc le microscope photonique ما عندوش des types. Microscope photonique ou la optique وحده. Le microscope électronique عندنا deux types. Microscope électronique à balayage نشوفوا فيه la photo en 3D ou microscope électronique à transmission نشوفوا فيه la photo en 2D. بصح les deux c'est يمدونا le détail. Est-ce que c'est bon فرقتو؟ Oui, madame. Oui, madame. C'est très bien. Très très bien. Donc, le microscope électronique à balayage, وش بيه en anglais نقولوا scanning electron microscopy. En anglais, c'est une technique de microscopie électronique, هي تقنية من تقنيات المجهر الإلكتروني capable de produire des images قادرة على تكوين صور en haute résolution قادرة على تكوين صور بدقة عالية de la surface d'un échantillon les كما نقولوا سطح كما نقولوا عينة كما هنا في هذه لا فوتو اللي كتشوفوا فيها insecte كتشوفوا فيها bien détaillé échantillon en utilisant le principe des interactions électron-matière باستعمال ولا نستعملوا في الميكروسكوب الكترونيك بالاياج تقنيات التفاعل ما بين الالكترونات والماده دونك الالكترون كي يرتد على ان ايشانتيون يشكل لنا هاد الصوره ولا يشكل لنا هاد لا فورم 3D دونك لا ميكروسكوبي الكترونيك بالاياج est une technique de microscopie électronique, technique من تقنيات المجهر الإلكتروني, capable de produire des images en haute résolution de la surface d'un échantillon en utilisant le principe des interactions électron-matière. Est-ce que فهمتوها? Oui. Oui. Très bien. Donc le microscope... Non, madame. Donc, le microscope photonique واش راح نشوفوا به راح نشوفوا به البنيه هذا راح نشوفوا به البنيه c'est le microscope photonique ولا optique il est ولا يمشي à base des photons يعتمد على الفوتونات الضوئيه ولا باش نشوفوا به البنيه تاع لا سيلول نستعملوا الضوء donc le microscope électronique, le microscope, هو à la base des électrons. معناتها la base تاعو ولا يخدم بالإلكترونات. Donc هذا الميكروسكوب électronique واش عندنا؟ فيه deux techniques ولا deux microscopie. يقدر يشوف لنا deux microscopie. يقدر يشوف لنا زوج أنواع تاع الصور. إذا كانت الصورة ثنائية الأبعاد 2D وش حب يقول 2D؟ هاي دوك نفهمكم وش معناتها 2D. فوالا في زوج راح يدير ultra structure سوا 2D ولا 3D. باردون هاي لك راكو تشوفوا 2D هاي ثنائية الأبعاد. هذه وش من لا ميكروسكوبي هذيك 2D وش من لا ميكروسكوبي؟ C'est une électronique avec transmission. Oui, c'est une microscopie ou là c'est le microscope électronique à transmission. بصح في زوج c'est un microscope électronique.
واللي نشوفوها en 3D ثلاثية الأبعاد. هاني رحت لكم بلا عقل. دونك على بالي بلي اللي راهو فاهم يتقلق، بصح معليش يستنى اللي ما راهوش فاهم. دونك كي نشوفوا صورة كي نشوفوا صورة ثنائية الأبعاد، ثلاثية الأبعاد 3 dimensions، كي تشوفوا لا فورم en 3 dimensions ثلاثية الأبعاد، واش نسموها؟ فوالا ميكروسكوبي إلكترونيك à balayage. واش معناتها بالاياج؟ بالاياج معناتها المسح يا اخي، مباليي. واش معناتها مباليي؟ نمسح. دونك ميكروسكوبي إلكترونيك à balayage معناتها تقنية من تقنيات المسح. دونك الميكروسكوب إلكترونيك سواء à transmission ولا à balayage يخدم à base des électrons. ما كاش الضوء هنا يشعل، يخدم بالإلكترونات. دونك يرمي إلكترونات على ليشانتيون وتتفورمالو لا فوتو. في التيبي تقراو الديتاي تاع لا فورماسيون دو لا فوتو، ولا كيفاش نتحصلوا على ايماج اون 2 دي، ولا كيفاش نتحصلوا على ايماج اون 3 دي. مي نتوما واش لازم تفهموا؟ سي كو هذا يخدم ا باز دي فوتون وهذا يخدم ا باز دي زيليكترون. هذا يمد لنا البنيه، نكتبها لكم هنا البنيه والاخر ما فوق البنيه. فوالا هذا البنيه حب يقول لا سيلول نشوفوها هكا من برا، نشوفوها هكا دوائره وفيها نوايو وفيها نقاطي هنا تك هكا نقاطي وخلاص. ولا كانت سيلول فيجيتال نشوفوها هكا سداسيه وخلاص. نشوفوا دي تيسو. نو نشوفوا دي تيسو. دونك انا نهضر لكم على لا سيلول كيفاش نشوفوها سيلول وحده. دونك زعما نقولوا هكا نشوفوها اذا كانت فيجيتال. بون هذا نوايو زعما وهذه فاكيول هاكا. دونك هذه من الفوق بنيه، ولا كانت قدام خوتها نشوفوها باغ اكزومبل هكذا. زعما هذه سيلول وحده اخرى، هذه سيلول وحده اخرى، هذه سيلول وحده اخرى، هذه سيلول اكسيتيرا. دونك انا راني هنايا بلا سوري مانيش نديسيني بيان. ولا كانت هنايا نشوفوها هكذا بنيه، شوفوا سيلول قدام سيلول قدام سيلول اكسيتيرا. دونك هنا واش راني نشوف؟ اسكو راني نشوف لو ديتاي تاع لا سيلول الداخل، اسكو نشوف لا دي ان تاعها، اسكو نشوف الريبوزوم، اسكو نشوف الفاكيول، راني نشوفهم غير من برا برك. دونك هذه سي البنيه. باش نشوفوها بالميكروسكوب فوتونيك اللي يخدم ا باز دي فوتون، بالفوتونات الضوئيه. وهذا ميكروسكوب الكترونيك يخدم ا باز دي زيليكترون، يخدم بالالكترونات. هامليك يخدم بلي زيليكترون. واش يفورمي لنا؟ يدير لنا مسح. واش يشكل لنا؟ يا اما صوره ثنائيه الابعاد، c'est une image en 2D، ولا ثلاثية الأبعاد image en 3D. إذا كانت en 2D نسميو لا تكنيك ولا نسميو لا ميكروسكوبي ولا نسميوها لا ميكروسكوبي إلكترونيك ترانسميسيون. وإذا كنا في صورة ثلاثية الأبعاد c'est une ميكروسكوبي إلكترونيك أبالياج. دونك شكون اللي ما فهمش ومازال ما دارش لا ديفيرونس وما داش على الأقل لي نوسيون دو باز على لا ديفيرونس بين لي دو ميكروسكوب؟ Madame. Oui. Posez-vous les questions باش تفهموا. Oui, oui. Madame, Oui. j'ai une question. Oui. Par rapport au microscope électronique, c'est à transmission à balayage. C'est le même microscope. C'est la technique. تقدروا تقولوا سي ميكروسكوب الكترونيك برك البارامتر تاعو يروح ميكروسكوب الكترونيك ترانسميسيون ولا ابالياج. مي سي لو ميم ميكروسكوب جور كيما ديمو دوروه نيلسات ولا هوت بارد ولا هذا ما كان. هذا هي لا كيسيون. وي Le microscope photonique نشوفوا غير لا فاكيول و لو نوايو. لا ماشي شرط. دونك سا ديبون من داك يبانوا لكم من داك ما يبانوا لكمش. سا ديبون دوك لا سيلول تاعكم اسكو كانت نت ولا ليشونتيون تاعكم اسكو إلي نت ولا لا. مي اون جينيرال حنا كي نقولوا ميكروسكوب فوتونيك حنشوفوا فيه البنيه برك من فوق، نشوفوا لا ممبران بلازميك هكذا، ونشوفوا بلي كاين هنا سيتوبلازم، ونشوفوا بلي كاين دي بارتي كلير ودي بارتي دونس في لا سيلول سواء انيمال ولا فيجيتال. هذه هي لا ديفيرونس بين واسمو كيفاش تشوفيها. D'accord, merci madame.
يا با de souci. دونك اذا عاودتوا هاد لا فيديو في يوتيوب بيتيتر نحط لكم دونك في هاد كي راني نهضر دوكا نحط لكم لا فوتو كيفاش نشوفوا ان ميكروسكوب فوتونيك وكيفاش نشوفوا ان ميكروسكوب الكترونيك ميم سي ومن بعد راني وريت لكم كيفاش تشوفوا ان ميكروسكوب فوتونيك مي نحط لكم قدامكم ونكتب لكم دونك في لا فيديو هنا تخرج لكم زعما ميكروسكوب فوتونيك هاي لا فوتو كيفاش تخرج ميكروسكوب الكترونيك هاي لا فوتو كيفاش تخرج سوا ا ترانسميسيون ولا ا بالياج باش تشوفوا لا ديفيرونس بين لي دو. دونك اسكو كاش واحد عنده اون كيسيون يبوزيها لي دوكا دونك باش بعدا ما تبقاش تتلف لكم. دونك شفاو فوتونيك يدير لنا البنيه وهذا الالكترونيك يدير لنا ما فوق البنيه. هيا بوزيو فو كيسيون. مدام وي مدام وي ليش عندنا الكترونيك وعندنا فوتونيك كيفاش ياك حنا عندنا دو ميكروسكوب ياك فوتونيك الكترونيك وهذا الان داخلين في الكترونيك لا وي تقدروا تقولوا باش ما تلفوهاش هذه سي اون تكنيك من الميكروسكوب الكترونيك وهذه سي اون تكنيك من الميكروسكوب الكترونيك وحده ا ترانسميسيون وحده ا بالياج دايوغ نسميوها لا ميكروسكوبي. Mais les deux, mais bien ultra-structure, pas la... C'est les deux. Les deux diront l'ultra-structure. Les deux. Ultra. D'accord, بس دي تبقى تنفق بيهم. شوفوا هنكتب لكم ultra S. ultra S معناتها ultra structure. بس كاني باللاسوري ما نقدرش نكتب لكم. دونك هذه تعطينا ultra S, l'ultra structure. وهذه البنية سي نكتب لكم سترو اللي هي ستركتور. فوالا هيا زيدوا بوزيو لي فو كيسيون باش سي بون هاد لي نوسيون ندوهم معايا حيكملوا معنا في كامل لي شابيتر ميم سي ما تكونوش فاهمين تي بي لي نوسيون يكفوكم. مادام كاين ديفيرونس بين ام او تي و ام او بي. كاين لا ديفيرونس بين الام او تي والام او بي يا اخي قلنا هذا يتشكل لنا صوره ثنائيه الابعاد وهنا يتشكل لنا صوره ثلاثيه الابعاد. هذا هو الفرق بين لي دو في زوج تابعين للميكروسكوب الكترونيك. شوفوا لي هنا داكور شوفوا لي هنايا. دونك فوالا هيا بوزيو فو كيسيون باش نعاود لكم ريزومي تاع لو ديابو اون ديرنيير فوا باش نروحوا نكملوا. لي راهو فاتح لو ميكرو سيل فو بلي كوبيو لي فو ميكرو. Madame, grossissement. واش بيه الغروسيسمون؟ هذا عندنا 3 Madame, grossissement تاع الام تي والام بي. هذا عنده 3 grossissements, un faible grossissement, un moyen grossissement, un fort grossissement. Le microscope photonique ou le microscope électronique تقدري تقولي يروح حتى ل 1 مليون 2 مليون فوا يكبر لنا لا سيلول تاعنا. هذا هو الغروسيسمون. دونك اسكو مازال لكم كاش كيستيون هنايا؟ اسكو مازالت لكم كاش كيستيون باردون باش ندير لكم ريكابيتولاسيون ونافونسي؟ سي بون ندير لكم نريزومي سي بون. وي مدام. وي خلاص نستناو نفاسيو هذه باش ما ديرونجيناش. فوالا وندير لكم ريكابيتولاسيون. دونك لي تيب دو ميكروسكوب واش راح تسحقوا من لو تي بي. دونك هاي يعني نكتب لكم في لا ديابو هنا لي نوسيون دو باز اللي تسحقوهم في التي بي باش يقدروا هما نتوما هذه على باز ما كاش في الكور مي تاخذوها من لو تي بي. دونك اللي ما شفاش ولا ما كانش متبع في لو تي بي ولا راح نعطي لكم ليسونسيال اللي تسحقوه باش تكملوا معنا لي كور وما تتبحروش. دونك راني كاتبت لكم من لهنا واش عندنا في لو تي بي قرينا لو بروميير و لو دوزيام تي بي وتقدروا تقولوا راح لكم حتى لو تروازيام تي بي يديروا لكم لا ديفيرونس بين دو ماتيريال ولا لي دو ميكروسكوب اللي نوتيليزيوهم في لا بيولوجي سيلولير. لو بروميير ميكروسكوب اللي اسمه ميكروسكوب فوتونيك واش نشوفوا به لا ستركتور اللي هي البنيه. كيفاش يخدم هذا الميكروسكوب فوتونيك؟ يخدم ا باز دي فوتون. واش نشوفوا به اون فيو جينيرال ماشي ديتايي با ديتايي من لي سيلول ولا من لو تيسو تاعنا. فيه 3 غروسيسمون، ان فور غروسيسمون، un moyen grossissement ou un faible grossissement. Oui, faible
moyen, fort grossissement. Ou là, tu as bleu fort, moyen, faible grossissement. Donc, microscope photonique, on a à base des photons. Et on a la structure qui est le bunia, où il y a une vue générale, elle a la cellule, mais chez le détail. C'est bon? L'ultrastructure de la cellule, en général, اللي هي ما فوق البنية اللي هو le détail de la cellule نشوفوه بالميكروسكوب électronique. Le microscope électronique هذا يخدم à base des électrons. مقسوم لزوج la microscopie électronique à transmission اللي تخرج لنا une photo en 2D ou la microscopie électronique à balayage اللي تخرج لنا une photo à 3D ou là en 3 dimensions. صورة ثنائية الأبعاد وصورة ثلاثية الأبعاد. هذه هي la différence بين les deux microscopies. تقدروا تقولوا c'est des paramètres qui existent في الميكروسكوب électronique. خلاص? C'est bon? Oui, madame. C'est bon. Très très bien. Oui, madame, c'est bon. Donc, اسمحوا لي دقيقة نفاسيو باش ما تخلطناش ونعطيكم une petite différence بين l'image en 2D ou l'image en 3D. Oui. grossissement تاع الميكروسكوب إلكترونيك à transmission à balayage كيف لا ماشي كيف مي بالصح لو ميكروسكوب الكترونيك يقدر يلحق من مليون خطره تكبير تاع لا سيلول يكبرها مليون خطره يلحق حتى 2 ملايين مره. هذا هو الغروسيسمون من 1 مليون حتى ل 2 مليون فوا. هذا هو الغروسيسمون تاعها. تسمى كيف تقدري تقولي كيف تقدري تقولي كيف برك هذه صوره ثلاثيه الابعاد معناتها حنشوفوا الشكل تاع لا سيلول وهذه صورة ثنائية الأبعاد معناتها نشوفوها لداخل. فهمتيني؟ دونك على بالي. وي فهمت. اصبروا عليا مالا دقيقة ندخل لجوجل. كيفاش نخرج؟ ندير ستوب شير ندخل لجوجل ندير لكم واسمه ندير لكم واسمها نسيي كيفاش نورمالمون كنت تسمعوا فيا لا وي رانا نسمعوا. Oui, madame. très très bien. Donc دقيقه ندخل لجوجل بارطاجيكم l'écran وتشوفوا لي لا ديفيرونس بين لي دو فوتو باش تفرقوا بيان. دونك دقيقه برك زعما نديروا ان اكزومبل تاع globule rouge لا globule blanc. مازال كنت تسمعوا فيا يا خي باش نشوف اسكو برديت كونتاكت ولا لا. très très bien. très très bien. Donc باش نشوفوا par exemple globule rouge نشوفوها بال MET. بون نبداو بال MEB. Donc, est-ce que راكو تشوفوا؟ Oui, madame. très très bien. راكو تشوفوا واش راني نوريكم؟ Oui, madame. Voilà. هذه كيفاش راكو تشوفوا فيها لا فوتو؟ 2D. 2 général et 2D. Est-ce que راكو 2D؟ est-ce que تشوفوا 3D. 3D madame. تشوفوا فيها 3D. هذه الفوتو كيفاش راكو تشوفوا فيها؟ 3D. 3D. هاهي راكو تشوفوا فيها en 3D. Oui. En microscope électronique à balayage madame. Et c'est une microscopie électronique à balayage. À balayage. كيفاش؟
Bien sûr. Les micros تاعكم s'il vous plaît. Voilà. Donc, هذه c'est microscopie électronique à balayage. ها شوفوا la photo. هاي لك en 3D. كيفاش راكم تشوفوا؟ راكم تشوفوا هاد لي سيلول اذا صح التعبير كما يقولوا بالميكروسكوب الكترونيك à balayage. ها ميكروسكوب الكترونيك à balayage. Donc هادو هما لي فيروس كامل ميكروسكوب الكترونيك à balayage. فوالا هاي لك ميكروسكوب الكترونيك à balayage. هادو قاعدتك بالميكروسكوب. ها شوفوا هذه ميكروسكوب الكترونيك à balayage. ها شوفوا مش كاتبينه وشنو هاد العفسه مي المهم صوره ثلاثيه الابعاد. ها راكم تشوفوا جميع ايماج اون 3D. ها اللي تعرفوها انتم اكثر سي لي غلوبول روج الكريات الحمراء. يا اخي الشكل تاعهم كيفاش داير جهه مقعره وجهه محدبه. ها شوفوا كيفاش دايره هنايا. دونك هذه اللي تبان هذه تبان تري تري بيان. هذه تبان تري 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 بيان. ها راكم تشوفوا اون ايماج ا 3D. زعما هذه سي اون سيلول تاع لي فيروس. دونك هذه داروا لنا اون كولوراسيون ولا لونوها لنا بالفوتوشوب مي هي جينيرالمون تجي نوار بلون. هاي لك ها هي جينيرالمون كيفاش تجي. حنا داروا لنا بدلوها لنا باش نعرفوا بلي هذه سي اون غلوبول روج وهذه دو سي دي غلوبول بلون. مي لا فوتو باش راهي مديه خديناها بالميكروسكوب الكترونيك ا بالاج. دونك اسكو فهمتوني؟ مدام وي وي مدام ماشي جينيرالمون كي تكون لا فوتو ملونة معناتها ديناها بالميكروسكوب فوتونيك لا لا هو اللي يجي ملون. هسناي هاد لا كولوراسيون ليماج هذه كشتوها نورمالمون في تي بي ما باليش. هي ليماج بالحق كيفاش تكون هكذا كحله هكا كيما راكم تشوفوا. الميكروسكوب الكترونيك تكون نوار بلون. نوار بلون. بصح انا واش درت هما واش داروا حكموا هذيك لا فوتو وداروا لها الوان بالفوتوشوب. داروا لها الوان بالفوتوشوب غير جيست باش انا كي نقريكم كي تشوفوا لا كولور روج تعرفوها ابوبري بلي سي اون غلوبول روج. هذا روج مي هي في داكور. مي هي في الحق هاي لا فوتو كيفاش تكون. وهذه كي تكون 3D ما نزقولهاش فوتو نزقيولها ميكروغرافي. داكور مدام. خلاص دونك هيا نزيدو نشوفوا سيلول. بصح هاد الخطره نشوفوها بالام او تي. مدام ماشي هما اللي داو لها كولوراسيون. لا ما دارش امبوسيبل. ما تقدريش ديري كولوراسيون في الميكروسكوب الكترونيك. داكور. هذاك في الميكروسكوب فوتونيك اللي ديري كولوراسيون باش تعطينا اون فوتوغرافي تقدر تكون ملونه. دونك راكم تشوفوا لو ديتاي هذا. اسكو نتوما بالميكروسكوب فوتونيك راح تاخذوا هذا لو ديتاي ولا تلقاو هذا لو ديتاي ولا باغ اكزومبل هذا راكم تشوفوا كيفاش راهي شوفوا لو نوايو كيفاش راهو يبان. هذا كاع نوايو. ونوايو عباكم واش معناتها ماتريال جينيتيك معناتها كروموزومات معناتها ADN ولا ADN بزاف صغير ما نقدروش نشوفوه بالميكروسكوب فوتونيك. باردون وين دخلت؟ فوالا شوفوا هذه راكم تشوفوا نورمالمون بيان. وي مدام. تري تري بيان. ها هادو كامل سي دي ميكروغرافي بصح. شوفوا هذه سي دي ميكروغرافي بصح ماخدينهم بالميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون. شوفوا هذه شتو لو ديتاي اللي فيها. اسكو بالميكروسكوب فوتونيك نشوفوا واسمو اسكو نشوفوا الميتوكوندري؟ نو ما نشوفوش لي ديتاي. ما نشوفوش لو ديتاي. شوفوا لي سيلول كيفاش راكم تشوفوا فيها. هذه كاع في فاكيول. شوفوا شتو لو ديتاي تاع لي سيلول. هذا كاع يتيك بالميكروسكوب الكترونيك ا بالاياج.
à balayage. À transmission. La transmission, mais à balayage. Donc, voilà. Est-ce que c'est bon de faire les deux? Oui, madame. C'est clair. Oui, madame. Voilà. Donc, نعاودوا نولوا لا الديابو تاعنا. قلنا باللي وي l'échantillon تاعنا إيه. قبل ما les échantillons تاعنا قبل ما نحطوهم في الميكروسكوب فوتونيك ولا الكترونيك إيه. دائما نديروا لهم فيكساتور من قبل. دونك سا ديبون نتيا واش راكي حابه ديري. دونك هادو مع فايس سا ديبون انا واش راني راح ندير في لابو. سا ديبون انا وين راني حابه نوصل باش اسكو نستعمل فيكساتور ولا لا اسكو نخير ميكروسكوب الكترونيك ولا ميكروسكوب فوتونيك اسكو نستعمل تكنيك كولوراسيون ولا لا. دونك سا ديبون انا وين راني حابه نوصل تما ناخذ دي زيتاب باش نوصل لهذيك العفسه. نعطيكم اكزامبل. دونك انا راني حابه نشوف لي بلانكتون حابه نشوف عوالق نشوفهم برك من برا كيفاش دايرين. نروح نوتيليزي ميكروسكوب الكترونيك نو نوتيليزي ميكروسكوب فوتونيك. واش ندير سي سامبل نجيب لي بلانكتون نحطهم فوق لاميل ولا لام باردون ولاميل نديرهم تحت الميكروسكوب فوتونيك ونشوفهم. لي بلانكتون راح يبانوا لي ديريكت سواء لي فيتو بلانكتون ولا لي زو بلانكتون دي في زوج العوالق سواء النباتيه ولا العوالق الحيوانيه راني حابه نشوفهم نديرهم ديريكت تحت الميكروسكوب. دونك ما نوتيليزي او كولوراسيون ما نوتيليزي فيكساتور ما نوتيليزي والو. اللهم اذا زدت لهم الماء في لو كا تاع اذا حطيت ليشونتيون تاعي فوق لا لام ومن كثره الضوء تاع الميكروسكوب نشوف هذا ما كان. مي ابار سا ما ندير والو ما نزيد حتى حاجه. دونك انا راني حابه نشوف باغ اكزومبل راني حابه نشوف لا فورم تاع اون سيلول من برا. واش ندير ناخذ ليشونتيون تاعي من لانيمال ولا الفيجيتو تاعنا واش ندير له ما نوتيليزيش كولوراسيون نوتيليزي لا تكنيك تاع لا ميكروسكوبي الكترونيك بالاياج باش نشوف لا فورماسيون تاع لا فوتو 3D. دونك انا وين راني حابه نوصل هذاك لو مومون اللي ناخذ لو شومان ولا لي زيتاب تاع لا كولوراسيون ولا فيكساسيون اكسيتيرا. خلاص راني حابه نشوف بالميكروسكوبي الكترونيك ا ترانسميسيون تما ندير لا تكنيك تاع لي كوب مانس تما ندير فيكساسيون ندير الوسمو نديرهم في الكول اكسيتيرا. دونك هادو ما راح ندخلوا في التي بي مي انا راني نعطي لكم واش تسحقوا في لو كور باش تفهموني كي نكون نهضر منه وجاي. هذا ما كان لا نونسيون اللي تسحقوها سي كو البنيه تشوفوها بالميكروسكوب فوتونيك ما فوق البنيه تشوفوها بالميكروسكوب الكترونيك. هادو زوج كلمات اللي تحفظوهم. والميكروسكوب الكترونيك عندنا ميكروسكوب الكترونيك ترانسميسيون ميكروسكوب الكترونيك بالاياج. هادو هما زوج عفايس اللي تسحقوهم. سي بون. Oui, madame. Très bien. Donc, microscopie électronique à transmission est une technique de microscopie où un faisceau électronique, معناتها حزمة من الإلكترونات, est transmis à travers un échantillon. واش دير هاد الحزمة تاع الإلكترونات؟ تجوز على échantillon ولا تجوز على كيما نقولوا الشاهد تاعنا. هاد الإشانتيون يكون très mince. واش معناتها très mince؟ حب يقول استعملنا تكنيك واش من ولا اسمه واش من لا تكنيك اللي اوتيليزيناها تكنيك دي كوب مانس. تري تري بيان. معليش اللي ماهوش شافي على لي تكنيك هادو معليش ما يهمكمش ما تتخلعوش. المهم افونسيو معايا وخلاص سوبريميوها هذه من راسكم وافونسي لي زيفي. وي وي حيلي هذه اللي في ليكرون بلاسما اوسي كيفاش هاد لا سيلول اللي راهي في ليكرون سي تو بلاسموسيت. والله ما نكذب عليك خديتها من جوجل وما شفتش مادام النوايو تاعها كبير قادره تكون غلوبول بلون. دونك واش من التيب والله ما نكذب عليك نخاف نغلطك. كيفاش قالت لك اذا ماكروفاج تقدر تكون ماكروفاج. الماكروفاج نعرفوها بالنوايو تاعها الكبير. بوتيتر تكون ماكروفاج كون بوتيتر تكون حاجه واحده اخرى. مانيش حابه نغلطك ونواسي. دونك انا واحد مانيش سور مي على حساب النوايو تاعها كبير سي ان تيب سي ان تيب من لي غلوبول بلون. هذا واش نقدر نقول لك. داكور ميرسي. ماشي غلوبول روج
باسكو الجلوبول روج ما فيهاش نوايو مي باش نغلطك ما نكذبش عليك ولا لقيت لا فوتو وتاكدت وشنو هي نعطيك لانفورماسيون D'accord, Inch'Allah. Merci. Inch'Allah, il n'y a pas de souci. On a les effets interaction entre les électrons et l'échantillon donnent naissance à une image dont la résolution peut atteindre 0,08 nanomètres. وش معناتها الدقة تاع هذا الميكروسكوب؟ كي يصرى تفاعل بين لي زيليكترون وبين ليشانتيون تاعنا يقدر تلحق الدقة تاع ليماج ولا تاع التصويرة تاعنا ولا تاع لا ميكروغرافي حتى 0,8 نانومتر، تقدر تلحق حتى 0,08 نانومتر. C'est bon, les techniques. Oui, madame. ولا طفيتو؟ لا هيا très bien. نكملي. très bien. Donc قلنا باللي ما تنساوش باللي رانا في لو شابيتر تاع لا ممبران بلازميك وكنت نعطيكم حتى لدوك دي نوسيون دو باز دي توتيليزيوهم باش ندخلوا مع بعض في لو شابيتر. دونك واش راح نقراو كوم حاجه الاولى؟ شفنا لا ديفينيسيون تاع لا ممبران بلازميك، عرفنا باللي سي اون ستركتور ديناميك elle sépare le milieu extracellulaire du milieu intracellulaire. واش دير ثاني؟ elle contrôle les échanges entre le milieu extracellulaire aussi ou le milieu intracellulaire. Donc en بعد شفنا les notions de base تاع la structure ou l'ultrastructure وقلنا باللي لا ستركتور سي البنيه تاع الحاجه اللي رانا حابين ندرسوها والالترا ستركتور سي ما فوق البنيه تاع الحاجه اللي رانا حابين ندرسوها. لا ستركتور قلنا نشوفوها بالميكروسكوب فوتونيك والالترا ستركتور نشوفوها بالميكروسكوب الكترونيك سواء ترانسميسيون ولا ابالياج. دونك انا كي يسقسوني كالي لا ستركتور دو لا ممبران بلازميك نقول لهم باللي لا ستركتور دو لا ممبران بلازميك سي اون زون دونس. حب يقول تحت المجهر الضوئي لا ممبران بلازميك نشوفها كخط اسود نشوفها كخط اسود نزقيو لها سي اون زون دونس كي سيبار لو ميليو اكستراسيلولار دو ميليو انتراسيلولار ولا لو سيتوبلازم. هاكو تشوفوا هنايا شحال لو غروسيسمون هذا 70 نانومتر. اسكو سي بون؟ كي سقسونا كالي لا ستركتور دو لا ممبران بلازميك واش نجاوبوهم؟ Elle est dans le sens. Très bien. اشفوا على هاد زوج كلمات. La structure de la membrane plasmique c'est une zone dense. تبان لنا كخط اسود. C'est bon? Oui. Très bien. Oui. D'accord. يروحوا يسقسونا كالي ولا comment elle paraît la membrane plasmique ولا quelle est l'ultrastructure de la membrane plasmique. هاد الخطرة au microscope électronique à transmission. كيفاش نشوفوا la membrane plasmique au microscope électronique à transmission? Trilamellaire. Très bien. Formé de 3 feuilles. Très bien. قولوا elle est très lamellaire. شفاو على le nom. Très lamellaire ولا شفاو على la notion. قولوا très lamellaire ou la tripartite ou la tristratifiée. C'est bon? Trilamellaire, tripartite ou la tristratifiée. معناتها 3 feuillets. Un feuillet dense externe, un feuillet dense interne. Interne. Clair. C'est bon? Le feuillet dense externe ولا الخط هذا بين 3 هذا راكم تشوفوا فيه هنا بالكورسور وهذا لو فيد وهذا لو فيد هادو ما بين 3 c'est une اسمها c'est une membrane plasmique. هاد la membrane plasmique تتقسم لنا دونك مازال لنا 4 دقائق ويخرجونا دقيقه نكوبيو لي ميكرو. دونك قلنا باللي هاد la membrane plasmique تنقسم لنا le feuillet dense externe il est à 2 nanomètres, le feuillet dense interne il est à 2 nanomètres ou le feuillet clair il est à 3,7 nanomètres. Le diamètre général de la membrane plasmique من الفوق للتحت معناتها بالفeuillet dense externe بالinterne بالclair جاي في 7,5 نانومتر. 3 4 5 6 7 ونص 7 ونص. Donc 7,5 nanomètres le diamètre كامل. Le feuillet dense externe 2 nanomètres والinterne 2 nanomètres والclair 3,5. كيفاش نشوفوا la membrane plasmique ولا donner l'ultrastructure de la membrane plasmique au microscope électronique à transmission شتقولوا لهم؟ Trilamellaire. Trilamellaire. هذا مكان اللي ما راهوش très bien tristratifié ولا trilamellaire.
دونك هاوليك اللي ما راهوش فاهم هدايا يشوف لي هنا. دونك ها هي لو فeuillet sombre هاوليك ا 2 نانومتر، هاوليك لو feuillet clair ولا ان فيد بور لو مومون بعد نعرفوا شنو هو 3.5 وعندنا لو feuillet sombre هاوليك ا 2 نانومتر ومن بعد هنا يجي لو ميليو انتراسيلولير ومن يجي لو ميليو اكسترا سيلولير. دونك اسكو فرقتوا بين لا ستركتور دو لا ممبران بلازميك والالترا ستركتور؟ من هاد الديابو واش تشفاو؟ لا ستركتور دو لا ممبران بلازميك سي اون زون دونس خطك حل، والالترا ستركتور دو لا ممبران بلازميك تري لاميلير 3 فeuillets اكسترن وانترن وكلير. هذا ما كان هاني ريزوميته لكم في 2 كلمات. دونك كاين كاش واحد ما فهمش، كاين كاش واحد عنده حاجه زياده، كاين كاش واحد شفا بلي قالت الشيخه عفسه انا ما قلتهاش. Madame, وي Madame est pour présence de glycocalyx. هنا جايين مازال هذيك في الاركيتكتور موليكولير. D'accord, parce que Mam درتها لنا في الميكروسكوب الكترونيك ترانسميسيون. هنا جايين دوك نديرو ميكروسكوب الكترونيك بالياج وتما نبداو الاركيتكتور موليكولير. دونك بين هادي ميكروسكوب الكترونيك ترانسميسيون ولا ستركتور اسكو سي بون نفوت؟ وي شوفوا لي ميساج كاش واحد كتب لنا كاش ميساج. دونك فوالا اللي حشم يا سيدي على الاقل حشم يهضر كتب لنا لا كيسيون تاعو لهنايا في لي ميساج نقراوها وما نقولوش الاسم. ديروا هذوك تاع مادام هادو نحفظوهم بيان سور. وانا علاش راني نبوزي لكم لي كيسيون هادو اللي يطيحوا في ليكزامان. لا كيسيون اللي بوزيها لكم انا ديروا في بالكم باللي هذيك هي لا كيسيون اللي طيح لكم في ليكزامان. en même temps c'est des résumés اللي حب يدير الريزومي تاعو وحده en même temps عفايس كيما نقولوا يتحفظوا. c'est le plus important de plus important ماشي important برك. مادام كيفاش يقدروا يسقسونا عليهم في ليكزامان؟ Donner la structure de la membrane plasmique, donner l'ultrastructure de la membrane plasmique, soit au microscope électronique à transmission, soit au microscope électronique à balayage. Donc, vous êtes notre on khorjou. C'est bon? Oui, c'est bon. Très très bien. Haya, كاش واحد عنده une question, كاش واحد عنده photo? Madame. Oui, madame. La structure كاينه في microélectronique à transmission وبالياج كيف لا لا structure اللي قلنا سي البنيه نشوفوها بالميكروسكوب فوتونيك بالمجهر الضوئي. C'est une zone dense. L'ultrastructure, si ما فوق البنيه نقولوا باللي تري لاميلير.